أهلا ومرحبا بكم في قناة زاهد للأبراج. أهلا بيك يا برج الأسد، مساء الطاقة الإيجابية عليك ومساء الفرحة والسعادة والوفرة. أهلا بيك مرة ثانية يا برج الأسد. النهاردة هنتكلم عن قراءة عاطفية ومهنية وصحية، والقراءة دي قراءة عامة تنفع للرجال والسيدات وكمان تنفع لجميع الأعمار. فلو أول مرة تشوف القناة شرفني بالاشتراك وفعل زر الجرس ودوس على اللايك ليصلك كل ما هو جديد. برج الأسد شهر يوليو مليء بالأحداث السارة ليك، وده بسبب تأثير كبير من الكواكب وكمان زوايا فلكية مهمة ليك يا برج الأسد. أنا اللي يهمني إنك تطلع من الفيديو ده بثلاث نقاط، هم وضعك الصحي والمهني والعاطفي، لأنك هتكتشف سر خطير يجلب إليك الحظ والمال، وكمان عندك علاقة قدرية عاطفية ما كنتش عامل حسابك فيها، ولكن هذه التغيرات القدرية كلها في مصلحتك. فعندك حب جديد يطرق أبواب قلبك، ده إذا كنت غير متزوج، وفي عندك اتصال مهم يفرح قلبك ويطمنك، وعندك مكسب مالي في انتظارك. أخيرا يا برج الأسد عندك فرحة تسر القلب وأخبار سعيدة بانتظارك. فشهر يوليو هو شهر المال والربح والفرص العاطفية، وشهر الشراكات في العمل والمناسبات السارة. عندك بالفعل هدايا جايالك من معجب، وعندك فرصة حلوة بتحقق ليك الكثير من السعادة. في عندك تجهيز جديد لبيت جديد، في عندك كمان بدل الفرحة فرحتين، في عندك أخبار نجاح وأخبار حمل، في عندك يعني أشياء الفترة دي كلها فرحة، لأن في الخير بالتوأم عليك في هذا الشهر. عندك كمان الفترة دي أنت شعار يا برج الجدي يا برج الأسد هيكون الفترة دي، وهو إن النجاح هيكون بداية مش نهاية. يعني عندك النجاح بالفعل هيكون بداية مش نهاية. خلي بالك يا برج الأسد إنك لا تعقد الأمور التافهة لئلا تنال من عزيمتك. وعندك الفترة دي كمان رحلة بتسعدك، ممكن تكون الرحلة دي للفسحة أو النزهة، وعندك رسالة تحمل لك خبر هام من صديقة. يعني الخبر ده هيخليك سعيد جدا. وكمان خلي بالك حاول العناية بصحتك، فإن درهم وقاية خيرا من قنطار علاج. في عندك مشروع مالي أو تجاري هيساعدك على النجاح، ولكن خلي بالك استعين على قضاء حاجاتك بالكتمان، وحاول انك تنفذ جميع مشروعاتك التجارية في سرية تامة، خوفا من المنافسين او الحاسدين. في هذا الشهر حفيد ليك بالاخبار السارة واللقاءات المفيدة المثمرة. ستتحسن مجريات حياتك ستتحسن مجريات حياتك في كثير من الاتجاهات، سواء عاطفية أو مهنية. ولكن خلي بالك اهتم بباب الرزق اللي هيفتحه ليك الله، واكثر من العطاء خاصة لأصحاب الحق والمقربين منك، أو هم في حاجة إلى رعايتك ماديا وعاطفيا. ولا تشغل تفكيرك بالأوهام، جميع مشاكلك سوف تنفرج. كمان شعورك بالذنب اتجاه الماضي بيهدد حياتك العاطفية، فاترك الماضي ومشاكله وابدأ بابتسامة مشرقة لإعادة الأمل لحياتك مرة أخرى، لأن حالة الحزن لا تناسبك. لا داعي للشك أو الغيرة أيضا، لأنهما مدمران لأي علاقة، فخلي بالك من هذه الأشياء. علاقتك العاطفية سواء على مستوى الأسرة أو خارجها هتكون في تحسن مستمر. إذا أردت إذا أردت أن تحتفظ بإعجاب من يحبك، احتفظ بروح الدعابة والمرح. الفترة اللي جاية دي كمان يا برج الأسد أنت هتكتشف شيء
أو سر هيجلب ليك الحظ والمال، لأن بالفعل بيخبئ ليك الحظ مفاجأة حلوة في المجال العاطفي والمالي. بالفعل الحاضر بيعدك بمستقبل أجمل. تابع الطريق واخرج من الانعزال، فحالة الحزن لا تناسبك. بالفعل عندك مصدر مالي وحب راجع لك من الماضي. الفترة المقبلة ستكون أفضل بكثير من الفترة الماضية في عملك، لأنك هتصل إلى نجاح في العمل. بس حاول إنك تغير من روتينك، وخاصة في علاقتك العاطفية مع شريك الحياة، وركز على أهدافك المهنية وخطط جيدا لمستقبلك. وحاول إنك تلتزم الهدوء والصبر عند النقاش مع شريك حياتك، وتخلص من القلق والتوتر، وابتعد عن العدوانية والمشكلات المزعجة. فالفلك بيعدك بحظوظ كبرى في هذا الشهر، وسعادة ليس لها مثيل. فانظر خلفك، فالخير يتبعك في كل خطوة من خطواتك. وفي عندك نقطة تحول كبير في حياتك. النقطة دي هتكون بإنك هتعرف إزاي تكتشف حظوظ ومال في عملك وفي طريقك، فهيكون عندك نجاح. ممكن يكون عندك مشروع تجاري هتقوم به، وده هيحقق لك أرباح كويسة. ممكن تترك عمل وتبدأ في عمل جديد. ممكن يكون عندك سفر للعمل، فهيسبب ليك كمان فلوس كثيرة الفترة اللي جاية، لأن أنا شايف إن عندك صفحة جديدة وبدايات جديدة على كافة الأصعدة يا برج الأسد. أنا مش هطول عليك، ولكن إذا عجبك الفيديو شرفني بالاشتراك، وإلى اللقاء.